دكتور نقف الدين، انت حكيم زلاعيم ولا بيطري ولا نفسي ولا حكيم اعشاب؟ من جميعه، ما انا دارس طب عام. يا الله، خير شو صاير معك؟ قل لي. نفخه مش طبيعية، ولا حكيم عرف شو القصة. نفخه مش طبيعية؟ ليش في نفخه طبيعية؟ ايمتى بلشت معك هاي الحالة؟ تقريبا اول الحرب. اول الحرب بس انعرفت. الظاهر انك عم تتعرض لاكل هوا كثير. اكل الهوا حكيم؟ معقول تحكي معي هيك؟ لا مش انت، مش ضروري انت، انت عم تتعرض لاكل هوا، بدك تفهم علي. كيف يعني عم بتعرض لاكل هوا؟ خليني اشرح لك. هيئتك امتين في برنامج حكي فاضي بتحضره، ما بتلاقي غير طار الوقت وما استفدت شيء، وبصير الانسان معلوف غازات مضرة. عم تفهم علي؟ كانه. طب هيدي إلها علاج حكيم؟ ما في شيء بطب الاعشاب ما له علاج. هيدي بدها شاي نقف الدين. هيدا الشاي بتاخذ منه سفه، ما بتحطه بالمي، بتسف منه سفه بعد كل تصريح، يا بتمشي معك يا بتمشي عليك. يا الله انا بحب امزح، انتبه. طيب فرد مرة هيك هيك جينا. أنا صار لي فترة في قصص ما عم بقدر أبلعها، يعني في خبريات ما عم تنبلع معي حكيم، يعني مثلا المقاومة هي سبب الاحتلال. ليك هذا شيء طبيعي، جسمك رافض، جسمك عنده رفض لهيدي الجملة لأنها مش منطقية. عم تفهم علي؟ كأنه طب هيدي شو حلها حكيم؟ دخيلة بدها ينسون. قصتها بسيطة، ينسون. مش ينسون، انتبه، هي بدها ينسون، ينسوا الموضوع من اساسه، من فعل ينسى. عم تفهم علي؟ يا الله. okay طيب، والقصص اللي مش عم بقدر اهضمها؟ ليك شوف، عسر هضم الافكار المغلوطة بصير لانه بكون دس السم بالعسل مطبوخ بطريقة مش منيحة. فهمت علي؟ كأنه. كأنه. لا هذا بيسأل كثير، لازم ناخذ منه فحصيتين. ليك يعني بكونوا حابكينها مفصلينها بطريقة بيرفضها جسم الإنسان الطبيعي. فهمت علي؟ كأنه. طب هن كيف لازم يحبكوها ويفصلوها ليتقبلها الإنسان الطبيعي؟ عليهم تحسين الخياط. يا الله، لا أنا صاير كثير بحب أمزح. طب سؤال عام، حالات الإمساك حكيم شو بيكون سببها عادة؟ شكلك كاتم كثير، لازم تفضفض. ليك إذا بدك تعال نهار الاثنين لعندي، هيدي العيادة أنا طب الأعشاب بقلبها عيادة نفسية. نفسية؟ ايه منه بتيجي بتنفس وبتخلص من النفخة فرد مرة. يا الله. لا حكيم، أنا قصدي الإمساك، يعني الإمساك، إمساك بالأرض، الإمساك بالوطن. قصدك التمسك بالأرض. هذا شعور طبيعي حبيبي، بصيب كل إنسان شريف، بس اللي بفرط بأرضه هذا ما له علاج وبيعدي. يا لطيف. طب وهذا اللي بينعدي منه هذا بيكون شو، مناعته ضعيفة؟ لا مش مناعته، بتكون ذاكرته ضعيفة، بينسى إنه الفيروس ما له أمان، بده وقاية ومواجهة. فهمت علي؟ طب بلاقي عندك شي عشبة تقوي الذاكرة؟ بلا أكيد، هيدي بدها مخ وبعبه. هاي كمان هيدي بتسفها بعد الأكل إيد بإيد، بس أنا ما بوصفها للمريض. ليش؟ لأنه إذا الناس تذكرت بطل تيجي لعندي. يا الله، وهلا مش عم بمزح.